بنات، هنا راح نسوي قهوة مثلجة، راح نستعمل هذا القهوة. وهنا بنات هذه القهوة الجاهزة، خليتها بهذا الكوب على الشحن، ما اخذتها، قلت لكم ب4.5. هاي الملصقات انا مخليتها عليه. وهنا قلت لكم اذا ما عندكم من هذه القهوة تقدرون تستخدمون هذا الحليب، حليب تضيفون عادي، قهوة عادية، كاكاو اذا تبون بدون شكر. وهاي قشطة، اذا تحبون يصير اثخن تخلون قشطة. او ما عندكم ذاك الحليب بالقهوة تستعملون هذا الحليب عادي متوفر. انا استعملت هذا. وضفت عليه كاكاو، قطع كاكاو. وهذا ثلج. يا بنات، شغلنا الكوب وهو راح يخلط. وهنا شغلته مثل ما قلت لكم، انا ما اخذتها ب4.5، بس هاي الاستيكرات من عند جوافة. نسوي تشريب احمر مال دجاج. خلينا بصل نوم بصرة 2 ونضيف المعجون. نخلي فلفل اسود شوية، وهذا دجاج. هاي هنا عندنا 2 دجاجات. أنا هنا عصرة طماطم بالخلاط، مو هواية، فد 2، ونضيفها عليهم. وراح أضيف لهم مي مغلي بالغلاية الكهربائية. هنا بنات نضيف المي الحار للغلاية. ننتظرها من تفور ونخلي لها ملح. بنات، هذا التمن العنبر هماتينا كمل، أنا مسويته قبل وياكم. وهذا الدجاج مسلوق وكامل، وهذا تشريب الأحمر. سهمنا وسهمكم ألف عافية. بنات، راح نسوي عصير رمان. هذا هنا خلينا حب الرمان، طبعا أنا مسوي وجبة ثانية قبلها. نضيف عليه دبس رمان وشوية لون، هذا لون صحي غذائي، ولا مندوزي، طبعا شكر بس ما نكثر شكر عم يصير طيب، ومي آر نخلي ونخلط بالخلاط. بنات، هذا عصير الرمان طلع كمية خير من الله، هاي 3 بطاطا تقريبا.